يا عابدا للروث والجاموس يا عابدا للروث والجاموس متمسحا بالبول فوق رؤوسي أتسب خير الخلق يا ابن قميئة تالله ما يجزيك غير الموس لو كنت نعلا من نعال محمد لجلست في العلياء أي جلوس لكن تراب نعاله مرفوعة أن تشبه البوذي والهندوس لو كان لي أمر قطعت أكفكم ولسانكم بمطارق وفؤوس وعسى لكم حرب تفوق بطولها أضعاف وقعة داحس وبسوس يا نافخا في الشمس ظن بجهله أن ينطفي بالنفخ ضوء شموس ما ضر ماء البحر بال بقربه كلب وهل للبحر من تنجيس كلا ولا البدر المنير إذا امرؤ ألقى عليه الكف بالمطموس شلت بما كتبت يداك فإنها كف الخسيس تمد من إبليس يا أيها الناس اثأروا لنبيكم من سب كل خسيسة وخسيس أحيوا لدى كل المحافل هديه ردوا على البوذي والقسيس ما ضره والله عظم شأنه ما قد يقيء به خباث نفوس صلوا عليه وحاربوا أعداءه وتأهبوا بمقامع وتروس يا رب صل عليه وارم عدوه بقوارع ومهالك ونحوس بقوارع ومهالك ونحوس. قناة محمد المدعي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.